الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا اللهم صل وسلم على رسولك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم وصل مثل ثواب ما قرأناه وما صلينا واصلا رحمة نازلة بركة شاملة مقبولة منا إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آبائه وإخوانه من جميع الأنبياء والأولياء والعلماء والشهداء والصديقين وأهل البيت كلهم أجمعين وإلى أرواح أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وإلى أرواح أصحابه البدريين والهديين والخندقيين والحنينيين والطبوقيين وسائر الصحابة والكرامة كلهم أجمعين وإلى أرواح أولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغرب كلهم أجمعين وإلى أرواح أربعة المجتهدين والعلماء العاملين المصنفين الشراحين يا رب العالمين وإلى أرواح أساتذتنا مشايخنا وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا ومن عماتنا وخالنا وخالاتنا وإلى أرواح من ماتوا منا خاصة وإلى أرواح من دفنوا في هذا البلدة خاصة وإلى أرواح من نبيناهم خاصة وإلى أرواح موات المسلمين عمائنا على كل شيء قدير اللهم اجعل قبورنا وقبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورنا وقبورهم حفرة من في النيران اللهم بجاههم وبقربهم لديك يسير عسيرنا فسهل أمورنا وعسل مرادنا وأدِّ ديوننا وقضِ حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اشف أمراضنا أمراض أمهاتنا أمراض آبائنا أمراض أصحابنا أمراض أقاربنا أمراض أزواجنا أمراض أولادنا أمراض مرضانا يا شافي الأمراض شفاء تاما لا يغادر سقما ولا ألما اللهم يسر لنا أمورنا مع الرواحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكلنا صائبا في سفرنا وحضرنا وخليفة في أهلنا وتمسر وجوء عدائنا يا رب العالمين اللهم اجعلنا من المتعلمين الذين تعلموا العلم لوجهك الكريم اللهم بارك لنا في تعلمنا وفي تعليمنا وفي درسنا وفي زروعنا وفي تجارتنا وفي أزواجنا وفي أولادنا خصوصا في أمرنا هذا من أول إلى آخر كما باركت على عبادك الصالحين اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما تفرقنا من بعده تفرقا مرسوما ولا تجعل منا ولا فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما اللهم اجعلنا واجعل اهلنا واجعل اولادنا واجعل تلاميذنا من عبادك الصالحين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم تب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما دعواهم فيها سبحانك اللهم تحيتهم فيها سلام واخر دعواهم الحمد لله رب العالمين.